السلام عليكم. إذن في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد النموذج ديال الفرض الثاني بالنسبه لماده الفيزياء لا ترون كوما. اذا في هذا النموذج ديال هذا الفرض اللي حطيت لكم هنا كاين دو زيكزارسيس، اكزارسيس 1 و اكزارسيس 2. ليكزارسيس 1 فيه دو بارتي وهو في لا ميكانيك، وكذلك ليكزارسيس 2 فيه دو بارتي في لا شيمي. اذا اللي بغى لو لين ديالو راه غادي نخليه في لا ديسكريبسيون. نبداو. Exercice 1. Un mobile autoporteur S de masse M, abandonné sans vitesse initiale, glisse sur un plan incliné, puis sur un plan horizontal. On enregistre les positions occupées par un point G du mobile à l'intervalle de temps. Taux est égal 20 millisecondes. On obtient l'enregistrement suivant en vraie grandeur. إذا هنا شنو عندنا واحد لو موبيل اللي كيزلق جليس، يعني كيزلق على واحد المستوى اللي هو مائل، ومن بعد على واحد المستوى اللي هو افقي اوريزونتال. وقالوا لنا ان هذا التسجيل يعني ما بين دو بوين كاين 20 ملي سكوند، يعني الوقت باش يدوز من البوزيسيون اللي موراه هي 20 ملي سكوند. وهذا لونجسترومون اون فري غراندور، يعني هذا الشيء اللي هنايا بسنتيمتر، داكشي اللي لقينا راه هو القياس في الحقيقه. اذا هنايا لو دوكيومون 1، هذا لو دوكيومون 1 est relative au mouvement sur le plan incliné. اذا هنايا فاش كيكون هذا لو موبيل ديالنا في واحد البلان اللي هو انكليني، وهذا لونجسترومون اللي في الدوكيومون 2 فاش كيكون هذا لو موبيل في الموفمون ديالو في البلان اوريزونتال. يعني لو دوكيومون 1 هو التسجيل فاش كيكون هاد لو موبيل سور لو بلان انكليني، و لو دوكيومون 2 فاش كيولي في واحد لو بلان اوريزونتال، يعني التسجيل ديال المواضع ملي كدوز البوين جي. اذا نبداو لا كاستيون 1. Calculer la valeur de la vitesse moyenne du mobile lorsqu'il se déplace de la position G1 à la position G7. إذا غادي نحسبوا السرعة المتوسطة فاش كيمشي لنا هذا الموبيل من G1 حتى G7. إذا باش نحسبوا لا فيتيس موين دائما كنطبقوا العلاقة ديالنا V est égal D divisé par delta T، هي لا ديوري ولا الانترفال دو طون باش كيقطع لنا هاد المسافه. اذا في هذه الحاله شنو عندنا دي حنايا هي G1 G7، هي المسافه ما بين G1 G7. ثاني الا حسبنا المسافه ما بين G1 و G7 كنحسبوا المسطره، لان عندنا لي فغي غروندور، يعني ما واخدين لا سلم لا والو. اذا هنايا غادي نلقاو 8. إذا إلا حسبنا مزيان 8.4. إذا المسافة ما بين G1 و G7 هي 8.4 سنتيمتر. إذا هاد لا ديستونس ديما خصنا نحسبوها ب لونيتي انترناسيونال اللي هي المتر، هي 8.4 fois 10 à la puissance moins 2 متر. نجي لدلتا تي. إذا شنو هي المدة الزمنية باش يقطع هاد المسافة من G1 حتى G7؟ إذا حنا كنعرفوا ما بين دو بوزيسيون راه كيقطعها في 20 ملي سكوند. إذا هنايا 20، ومن لا مشى من G2 ل G3 20، يعني 1 2 3 4 5 6، c'est-à-dire 6 fois طو. وبالتالي كنعوضوا طو بالقيمة ديالها اللي هي 20 ملي سكوند. لأن هذه خصني نحولها للسكوند، لأن هي 120 fois 10 à la puissance moins 3 سكوند. وبالتالي شنو غادي تكون لا فيتيس؟ نعوضو دابا، هي 8.4 fois 10 à la puissance moins 2 divisé، هنايا راه المتر دابا، وهنايا 120 fois 10 à la puissance moins 3 سكوند. إذا نحسب كنديروا هاد القيمه هذه في الكالكول ونحسبوها ولا نختزلوا شويه. مثلا هنايا راها هي 8.4 fois 10 à la puissance moins 2،
ولكن هذه راه هي 120 fois 10 à la puissance moins 2 fois 10 à la puissance moins 1. باش هذه غادي تمشي مع هذه وشنو غادي تبقى لنا؟ غادي تبقى لنا الا درنا 10 à la puissance moins 1 الفوق هي 10 وبالتالي 10 fois 8,4 هي 94 وبالتالي نقسموها على 120. اذا غادي تجينا في الكالكول دابا سهله اللي غادي نلقاوها هي 0,7 mètres divisé par seconde. إذن V entre G1 et G7 هي 0,7 mètres ولا ندير فوا seconde moins 1 لأن قلنا المتر على السكوند هي المتر فوا لو سكوند moins 1. إذن هذه هي la vitesse moyenne. ندوزو ل 2 calculer la valeur إذن هنايا باش يبان لكم calculer la valeur de la vitesse instantanée V3 et V5 du mobile respectivement en G3 et G5. Donc, غادي نمشيو للبوزيسيون G3 ونحسبوا la vitesse instantanée. donc هنايا la vitesse instantanée في G3 donc قلنا كان ناخذوا l'encadrement entre deux positions. اذا هنايا G3 غادي ناخذوا البوزيسيون اللي قبل منها والبوزيسيون اللي موراها هي la distance G G2 G4 divisé par le temps. اذا le temps هو من G2 ل G3 c'est tout, من G3 ل G4 c'est tout. اذا من G2 ل G4 c'est 2 fois tout. كنعوض كنحسب ما بين G2 et G4 كنلقى 1,8 c'est 1,8 fois 10 à la puissance moins 2 يعني ديما كنحولوا المتر. دان هنايا fois 2 يعني 2 fois 20 fois 10 à la puissance moins 3. إذا إما ديروا بحال هاد الطريقة ولا تحسبوا نيشان في الكالكول غادي تعطيكم 0,45 متر في سكوند moins 1. نفس الشيء غنحسبوه في جي 5. اذا بالنسبه للجي 5 اللي هي هنايا اذا البوزيسيون اللي قبل منها هي جي 4 اللي موراها هي جي 6 ديفيزي بار دو تو. كنحسبو كنلقاو 3,8 fois 10 à la puissance moins 2 fois 2 fois 20 يعني 20 مليسكوند اللي هي 20 fois 10 à la puissance moins 3 اللي كتعطينا 0,95 mètres seconde moins 1. C'est la vitesse instantanée. Question 3. Déduire la nature du mouvement du mobile sur le plan incliné. Justifié. Sur le plan incliné, حسبنا la vitesse G3 لقيناها هي 0,45 mètres par seconde وحسبناها في جي 5 لقيناها 0,95 متر par seconde. اذا كنشوفوا بان هاد لا فيتاس اوغمونط وبالتالي هاد لو موفمون ريكتيليني اكسيليري. اذا علاش ريكتيلين؟ لان عندي هاد لا تراجيكتوار ريكتيليني راه دغوات. وعلاش اكسيليري؟ لان هاد لا فيتاس اوغمونط. اذا الا بغيت نهضر على ندير لا جوستيفيكاسيون بلا فيتاس نقول لا فيتاس اوغمونط ولا بغيت ندير لا جوستيفيكاسيون بار les distances غادي نقول بان هاد لي ديستانس augmente pendant des durées égales. اذا هادشي اللي كتبت لكم هنايا لا ناتور دو موفمون. اذا لو موفمون ريكتيليني اكسيليري علاش؟ كار لا تراجيكتوار ريكتيلين. اذا فاش كنقولوا لا تراجيكتوار ريكتيلين راه لا جوستيفيكاسيون علاش الموفمون ريكتيلين ومن بعد علاش هي اكسيليري. علاش؟ لان لا فيتاس اوغمونط ولا دي ديستانس دو بلوس ان بلو كونت بوندون دي دوري ايغال. يعني هادي لا جوستيفيكاسيون ديال علاش لو موفمون اكسيليري. اذا من بعد عطاونا نحسبوا لا فالور دو لا فيتاس انستانتاني في جي 9. اذا جي 9 كاينه في هاد لو دوكيومون 2 يعني في البلان اللي هو هوريزونتال.
إذا باش نحسبو لا فيتاس انستونتاني هنايا 4. باش نحسبو لا فيتاس انستونتاني في في جي 9 نفس الشيء اللي درنا في دوكيومون 1. هي قلنا لا ديستانس اونتر هي جي 7 جي 8 جي 10. يعني كان اونكادريو ما بين جوج ديال النقط. هنايا جي 9 اذا النقطه اللي قبل منها جي سي جي 8 والنقطه اللي موراها سي جي 10 sur دو طو. يعني لو طون ولا لانترفال دو طون هي دو طو لان من هنا لهنا طو من هنا لهنا طو. اذا دو طو ونحسب شحال جي 8 جي 10 غنلقى تقريبا 4 سنتيمتر. هي 4 fois 10 à la puissance moins 2 divisé par 40 fois 10 à la puissance moins 3. إذا غادي تعطينا 1 متر par seconde. إذا هذه هي لا فيتاس انستونتاني في جي 9. من بعد 5 représenter le vecteur vitesse V9 sur le document ci-dessus. إذا غادي نمثلو هاد الفيكتور فيتاس. إذا قلنا باش نمثلو الفيكتور فيتاس خصني نكون عارفه لي كاركتيرستيك ديال هاد الفيكتور فيتاس. إذا بالنسبه الفيكتور فيتاس كنرمز ليها ب في جن ولا في 9 كما كتبوها هنايا، ولكن هنايا بفيكتور كندير الفيكتور. اذا هذا الفيكتور فيتاس عندها دي كاركتيرستيك، يعني عندها لوريجين ولا ديريكسيون و لو سونس و لو موديول ولا لانتونسيتي. اذا هذه اللي حسبنا هنايا راه لانتونسيتي ديال الفيكتور فيتاس. اذا لانتونسيتي راه هي هذه، هي 1 متر بار سكوند. لان بالنسبه لوريجين هي النقطه نيت فين كنحسبوها، هي لا بوزيسيون جي 9. يعني هاد باش نمثلو هاد الفيكتور فيتاس في 9 فين غادي يكون لوريجين ديال هاد الفيكتور غيكون في البوزيسيون جي 9. dans la direction ديما c'est la droite tangente à la courbe. يعني داك الخط المماثل لا كورب ديالنا وفين في البوزيسيون على بوزيسيون. بالنسبه هادو لي كاركتيرستيك واخا ما طلبوهمش منا، ولكن خصني نعرفوهم باش نمثل انا، باش نقد انني نمثل هاد هاد الفيكتور فيتاس. و السونس هو لو سونس دو موفمون نيت. فاش كيكونوا عندي هاد الكاركتيرستيك كامله يمكن لي انني نمثل الفيكتور فيتاس. كنمشي هاد الفيكتور فيتاس فين غادي يكون لوريجين ديالو في جي 9. لا ديريكسيون ديالو غادي تكون طونجونت على لا كورب. اذا طونجونت يعني مماس، ها هو لا كورب ديالي هي مماس ليه وفي هاد البوزيسيون هذا. و لو سونس هو لو سونس دو موفمون. اذا عندي انا لو سونس دو موفمون في هاد لو سونس هذا، لان عندي جي 8 جي 9 اكسترا. يعني هذا هو لو سونس دو موفمون. و لو موديول سي 1 متر بار سكوند. اذا باش نمثلها خصني ناخذ واحد ليشيل، يعني واحد السلم. باغ اكزومبل غناخذ 1 سنتيمتر راه كيمثل لي في الحقيقه راه 1 سنتيمتر بار سكوند. وبالتالي باش نمثل هاد 1 سنتيمتر 1 متر بار سكوند راه خصني 1 سنتيمتر. اذا سهله نجي البوزيسيون جي 7. اذا هنايا وكنمثل يعني خصني 1 سنتيمتر. و لوريجين ديال هاد الفيكتور هو في جي 9. وهنايا غندير السهم ديالي. اذا هذه هي في 9 سي لو فيكتور فيتاس انستونتاني. وهو راه
طونجونت يعني مماثل لهاد لا كورب هذا، يعني لهاد التراجيكتوار اللي هو ريكتيليني. من بعد 6 on considère G8 l'origine des abscisses. يعني فينا هو l'origine des abscisses هو G8. إذن هنايا x est égal 0. يعني هنايا l'origine des abscisses هو في O. يعني فاش كناخد داك الغوبير هو الأصل ديالو هو هنا. و G9 l'origine des dates. إذن G9 هنايا l'origine des dates يعني t est égal 0. يعني كنبداو الحساب من هنا. هنا كتكون t est égal 0. Déterminer l'équation horaire du mouvement du mobile sur le plan horizontal. إذا في هذا البلان horizontal غادي نحددو شنو هي l'équation horaire. إذا حنا كنعرفو بأن l'équation horaire كتكتب على هذا الشكل x de t est égal vt plus x0. إذا v هي la vitesse و x0 c'est l'abscisse فاش كنكون t est égal 0. إذا هنايا شنو هي v في هذه الحالة؟ عندنا sur le plan horizontal l'objet parcourt des distances égales pendant des durées égales. Alors sa vitesse إذا هنايا كنشوفوا بأن هاد لي ديستونس راهم متساويين اللي كيديرهم في نفس المدة الزمنية، وبالتالي كيفاش غادي تكون الموفمون هنايا غادي تكون ريكتيليني يونيفورم، يعني لا فيتيس اي لا فالور دو لا فيتيس اي كونستانت، وبالتالي هاد في هادي غادي تكون هي نيت في في 9. إذا في est égal في 9 est égal 1 mètre par seconde. وبالنسبه ل x0 هي فاش كتكون t est égal 0. فاش كتكون t est égal 0 يعني x هي لابسيس دو G9. اذا G9 لابسيس ديالو شحال؟ الا خدينا هنايا x est égal 0 ونحسبوا شحال هنا، اذا كنلقاو بان راه من G8 ل G9 سي 2 سنتيمتر. اذا هنايا 2 سنتيمتر اللي هي 2 fois 10 à la puissance moins 2 متر. بالتالي كنعوض في ليكواسيون ان x de t est égal v c'est 1 donc 1 mètre par seconde c'est 1 fois t plus x0. x0 c'est 2 fois 10 à la puissance moins 2 mètres ولا نكتب 0,02. هنا ما كنديرش لي زونيتي، ولكن كنعرف بان كل حاجه راه بلونيتي انترناسيونال ديالها، وبالتالي هاد 1 فوا تي ممكن ما نكتبهاش ونكتب تي بلس 0,02. هذه هي ليكواسيون اورير ديال الموفمون. يعني الا كنت عارفه لي بوزيسيون غادي نعرف الوقت اللي غادي يكون في داك البوزيسيون، الا كنت عارفه الوقت غادي نعرف شنو هو البوزيسيون ديال هاد لو موبيل. اذا هذه هي شنو كتعني ليكواسيون اورير. ندوزو ل 7. إذا 7 faire le bilan des forces qui s'exercent sur le mobile. إذا لو موبيل كيتطبقوا عليه قوتين، شكون هما؟ كاين لو بوا 7 les forces exercées sur le mobile. كاين لو بوا ديال هاد لو موبيل، اذا لو بوا P و لا رياكسيون R يعني la force exercée par le plan، اما le plan incliné ou le plan horizontal sur le mobile. Question 8. Quelle relation lie ces forces sur le plan horizontal justifiée? Donc قلنا بان هاد les forces exercées sur le mobile كاين le poids، اذا كاين P وكاين R. اذا السؤال دابا شنو العلاقه اللي كتجمع ما بين P و R؟ اذا هنا غادي نحتاجو لو برينسيپ دينارسي. عندنا في هذا البلان اوريزونتال كي دايره الموفمون ديال لو موبيل، اذا قلنا بان راه عنده واحد الموفمون اللي هي ريكتيلين يونيفورم. اذا دابري البرينسيپ دينارسي شنو نقدروا نقولوا؟ بان لا سوم دي فورس est égale
le vecteur nul, sur le plan horizontal, le mobile a un mouvement rectiligne uniforme. Alors, d'après le principe d'inertie, la somme des forces est égale au vecteur nul. Et nous avons la somme des forces. Les forces, P plus R est égale au vecteur nul. وبالتالي شنو العلاقة اللي كتجمع ما بيناتهم أن P est égal moins R. يعني les deux forces compensent. يعني راه غادي يكون عندهم هذه شنو كتعني رياضيا كتعني بأن هاد les deux vecteurs راه عندهم ميم موديول ميم ديريكسيون ولكن عندهم دي سونس اللي هو opposé. ندوزو البارتي 2. بالنسبة للبارتي 2 on considère le système formé de deux plaques homogènes. Une plaque circulaire de rayon R1 est égale 20 cm et de masse M1. هنايا R1 وهنايا de masse M1. بالنسبة للثاني une plaque carrée de côté A يعني الضلع ديالها هو A اللي هو 10 cm et de masse M2 est égale M1 sur 4. كنشوفوا بان هاد لا ماس ديال M2 صغيره من لا ماس ديال M1. Déterminer la position du centre d'inertie G du système. اذا حنا كنعرفوا بان هاد بان هنايا راه R بان لو سونتر دينيرسي ديال سيركل هوموجين راها G يعني كيكون في الوسط اللي غنسميوه G1 وعندها لا ماس M1. وهنا عندنا هاد الكاري عنده واحد الضلع عنده الكوتي A وبالتالي هذا راه لو سونتر ديالو حتى هو لو سونتر دو سيمتري يعني G2 وعنده لا ماس M2. قالوا لينا نعرفوا شنو فين هو لو سونتر دينيرسي ديال هاد المجموعه كامله. حنا كنعرفوا فين هي G2 وفين هي G1. باش نحدد انا المسافه بعدا G1 G2 شنو هي G1 G2 هاد المسافه هادي. اذا من هنا لهنا هو لو رايون نيت يعني R1 ومن هنا لهنا سي A sur 2 تمام بلس هاد الضلع يعني من هنا لهنا راه A وبالتالي من هنا لهنا راه A sur 2 اذا A sur 2 ونعوض R1 c'est 20 cm plus 10 sur 2 c'est 5 cm يعني G1 G2 هاد المسافة هادي هي 25 سنتيمتر. إذا كنعرف أنا هاد المسافة هادي فين غادي يكون هاد لو سونتر دينيرسي ديال المجموعة كاملة. إذا كنطبقوا داك لا رولاسيون باريسونتريك. شنو كتقول هاد لا رولاسيون بان او جي est égal la somme ديال ام اي و جي اي وحنا عندنا هاد الحاله جوج دو كور وبالتالي سي ام 1 و جي 1 بلس ام 2 و جي 2 جو لا سوم ولا لا ماس توتال هي ام 1 بلس ام 2. اذا هنايا كنحدد هادو او اللي هي بوين فيكس كناخدها اما هي جي ولا جي 1 ولا جي 2 اللي بغينا باش يسهل علينا الحساب. اذا ناخذ هنايا او كونفوندو مع باغ اكزومبل جي 1 هكا. هنا خصنا نكتب اون كونسيدير كو او اي كونفوندي افيك لو بوين جي 1. اذا شنو غادي ونكتبوا بان لا رولاسيون دوفيان هاد لا رولاسيون دوفيان اذا هي جي 1 جي est égal G1 G1 إذا غنحيدوها هي فيكتور نول غتبقى لنا M2 sur M1 plus M2 G1 G2. إذا كنشوفوا هنايا بأن هاد جي غادي تكون في وسط هاد المستقيم هذا هاد لو سونتر دينيرسي ديال المجموعة غادي تكون ما بين G1 و G2. إذا G1 G و G1 G2 عندهم ميم سونس وبالتالي نقد نحيد هاد الفيكتور. إذا G1 G est égal M2 M2 هي M1 sur 4 divisé par M1
plus M2. M2 هي M1 sur 4. G1 G2. إذن هنايا غادي نختزل ب M1. عندي هنايا كاملة. شنو غادي يبقى لي؟ غيبقى 1 sur 4 divisé par 1 plus 1 sur 4. G1 G2 اللي هي 1 sur 4 divisé par هادي c'est 4 sur 4 plus 1 sur 4 c'est 5 sur 4. Donc G1 G2 هاد 4 مع 4 تمشي. شنو غادي تبقى لي سي 1 sur 5 G1 G2. حنا شحال لقينا G1 G2 سي 25 cm. C'est 25 cm sur 5. C'est 5 cm. Donc قلنا ما بين G1 و G2 25 وعندي هنايا هاد R هو 20. إذن فين غادي تكون هاد G. إذن G سي G1 G chez 5 cm وبالتالي غادي تكون هنايا في شي جهه هنا لان هاد لا ماس M1 كبر بزاف من لا ماس M2 لان عطاونا M2 هي M1 sur 4 بالتالي بحال M1 هي 4 fois لا ماس دو M2 بالتالي هاد G سونتر دو ماس غادي يكون جهه هاد لا ماس اللي هي كبيره. اذا G1 G c'est 5 cm. ندوزو l'exercice 2 كما قلت لكم l'exercice 2 في لا شيمي وفيه دو بارتي. البارتي الاولى غادي نهضروا على الدرس ديال لا سينتيز دي اسبيس شيميك وفي البارتي الثانيه على خاصه بالدرس ديال لو موديل دو لاتوم. دان سينتيز دو ليتانوات دو ليناليل هذا واحد لاسبيس شيميك اللي بغينا نصنعوه. اذا شنو غادي نديرو؟ بروتوكول اكسبيرمونتال. دون ان بالون اون انترودوي 30 مل de linalol et 90 ml d'acide éthanoïque. On ajoute 1 ml d'acide sulfurique concentré et quelques grains de pierre ponce. On chauffe le mélange pendant 1 heure. Donc, هذا هو المونتاج اللي فايتنا هضرنا عليه. Question 1. Définir la synthèse d'une espèce chimique. إذا قلنا لا synthèse هي راه واحد لا ترانسفورماسيون اللي كنحتاجو فيها دي رياكتيف اللي كيتحولوا كيعطيونا دي برودوي اللي كاين فيهم هاد لاسبيس شيميك اللي حنا بغينا. إذا هنايا la synthèse d'une espèce chimique est une transformation chimique entre des réactifs pour donner des produits dans l'espèce chimique recherchée. يعني في داك لي برودوي كيكون l'espèce chimique اللي حنا بغينا. إذا 2. Donner le nom de la technique, c'est le chauffage à reflux. 3. Légender le schéma du montage. إذا قلنا لكم ضروري تكونوا عارفين هاد لو شيما. إذا بالنسبة ل 1 هادي راها ريفريجيرون. بالنسبة لهاد 5 c'est l'entrée d'eau. 2 هادي بالون. وبالنسبة ل 4 c'est la sortie d'eau. بالنسبة ل 6 هاد الحجرات الصغار c'est les pierres ponces. و 3 هذا شوف بالون يعني هو اللي كيسخن لينا هاد الميلونج. وبالنسبه لسات كنسميوه سوبور اليفاتور يعني هو اللي كيهز لينا للمستوى اللي بغينا حنايا هاد المونتاج يكون. 4. quelle est l'utilité de la technique. اذا شنو هي الاهميه ديال هاد لا تكنيك ديال شوفاج غوفلو؟ قلنا انها كتسرع عنا من التفاعل بشوفاج وان ما كيضيعوناش داك لي زيسبيس شيميك. شكون اللي ما كيخليهمش يضيعوا هاد الريفريجيرون يعني اللي يكاتف داك البخار وكيردوا لنا لهاد الميلونج. اذا لا تكنيك دو شوفاج غوفلو permettre d'accélérer la réaction chimique sans perte de réactifs ou de produits. يعني هاد الشيء راه كاين كامل في الدرس. 5. quel est le rôle du réfrigérant et de la pierre ponce. إذا هنايا le rôle de réfrigérant est de condenser les vapeurs qui se forment grâce à une circulation d'eau froide. يعني هو كيمكننا انه يكاتف كوندونسي داك لي فابور ويردهم لنا الميلونج غراس يعني بسبب ديال هاد سيركولاسيون دو.
وبالنسبه لبيير بونس راه نسيت ما درتهاش. اذا بالنسبه لبيير بونس راه حنا فايتنا هضرنا عليها، هي شنو الاهميه ديالها؟ سي دو ريغولي ليبوليسيون، يعني باش يرجع هاد الغليان منظم في هاد الميلونج كامل، يعني في كل نقطه من هاد الميلونج كيكون عندها نفس الدرجه ديال الغليان، يعني بحال اللي كنحركوا حنايا الخليط. بالنسبه للسيس، quels sont les réactifs utilisés pour la synthèse de l'éthanoate de l'inali؟ اذا لي رياكتيف هما المتفاعلات. اذا كنجيو لهنا وكنشوفوا كنعاودوا نقراو ونانترودوي 30 مليلتر دو لينالول. اذا اللينالول هو الرياكتيف الاول، وكاين لاسيد ايثانويك هو الرياكتيف الثاني. اذا بالنسبه لهاد لاسيد سلفوريك هو ماشي من بارمي لي رياكتيف، هو غير كاتاليزور يعني كيحفز هاد لا رياكسيون، ولكن ما كيدخلش فيها. اذا لي رياكتيف هو لينالول والاسيد ايثانويك. اذا بالنسبه للسؤال 7، pourquoi le réfrigérant à boule doit-il rester ouvert à son extrémité supérieure؟ علاش كنخليوه هنايا مفتوح؟ بطبيعه الحال علاش؟ لان باش ما يكونش عندي واحد الارتفاع ديال الضغط اللي كبير، لان فاش كيكون عندي ليبوليسيون راه كيكون عندي ارتفاع ديال الضغط، بحال فاش كنشدو الكوكوط اللي كنطيبوا فيها ولا ما كانتش كون ما كانش داك الصفاره راه غادي يكون واحد ارتفاع ديال الضغط، لان داك الغليان كيعطي واحد ارتفاع ديال درجه الحراره وواحد الارتفاع ديال الضغط. اذا هنايا بوغ ايفيتي لا سوربريسيون هي ارتفاع الضغط، car l'ébullition provoque une surpression du système. من بعد نومي لي 3 étapes de la synthèse، حنا عطيناها في الدرس لي 3 étapes. في الاول لا فورماسيون ديال داك ليسبيس شيميك اللي بغينا، يعني لا ترانسفورماسيون دي رياكتيف اون برودوي. المرحله الثانيه الاكستراكسيون، يعني كيفاش نجبدو ها هو عندنا هاد ليسبيس شيميك، ولكن كيفاش نجبدوه من داك الميلونج. والثالثه ليدونتيفيكاسيون، يعني كيفاش نكشفوا عليه نعرفوا الهويه ديالو، واش شي اسبيس اللي بغينا واش لا الى غير ذلك. اذا هذه هي l'étape الثالثه. Donner une méthode permettant de vérifier la pureté de l'espèce chimique synthétisée، يعني باش نتاكدوا من النقاوه ديال داك ليسبيس شيميك، واش ما مخلطش بدي زيسبيس شيميك اخرين. شنو نديرو؟ قلتو كاين بزاف ديال لي ميثود، منها لاناليز. باغ اكزومبل نستعملوا لاناليز كروماتوغرافيك سور كوش مانس CCM اللي درنا في الدرس اللي قبل، ولا نحسب مثلا هاد ليسبيس شيميك نحسب له داك كاركتيرستيك فيزيك ديالو بحال لا ماس فوليميك لا دونسيتي. اذا باش كنعرف واش هو بيور و نو. ندوزو للبارتي 2 غنهضروا على ليليمون دو كربون. ان اتوم دو كربون دو سامبول سي a 12 nucléons dans son noyau où la charge électrique de son nuage électronique est Q est égal -6e. 1. Quel est le nombre de protons qui contient le noyau de carbone؟ إذا le nombre de protons منين غادي نجيبها من le nombre d'électrons. إذا هنايا عندي la charge d'électrons c'est -6e، c'est-à-dire بأن le nombre des électrons c'est 6، لأن كل إلكترون عنده واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف. إذا عندنا 6 شارج نيجاتيف وبالتالي عندنا 6 إلكترون. كنعرفوا بأن لاتوم عندها نفس العدد ديال لي بروتون هو العدد ديال لي زيلكترون. إذا شنو غادي يكون العدد ديال لي بروتون؟ هو 6. إذا exprimer puis calculer la charge de son noyau. إذا la charge du noyau هي la charge هي le nombre des protons fois E. إذا لأن لو بروتون عنده واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف. إذا نجاوبو هنايا Z est égal le nombre de protons est égal 6، وبالتالي لا شارج ديال نوايو شنو كتساوي؟ هي بلس 6e ولا بلس ZE هي بلس 6e، ولا بغينا نحسبوها هي بلس 6 فوا E هي لا فالور ديالها لا شارج إليمونتير. راه عطينا لا فالور سي 1,6 فوا 10 على بويسونس -19 كولومب. إذا غادي نحسبو شحال تعطينا 9 بلس 9,6 فوا 10 على بويسونس -19 كولومب. إذا هذه هي لا شارج دو نوايو. 3. donner le symbole de son noyau. إذا قلنا باش نكتبو symbole du noyau كنكتبو symbole de l'atome سي الكربون، وهنايا كنديرو النومبر دو بروتون سي 6،
وهنا كنديرو لو نومبر دو نوكليون يعني لي بروتون بلس لي نوترون يعني لو نومبر دو نوكليون سي 12. 4 donner la structure électronique de l'atome de carbone. إذا la structure électronique هي كنوزعو داك لي زيليكترون sur des couches اللي هما L و M K و L و M. إذا كنعمرو K هي الأولى، إذا K قلنا كتعمر بدو زيليكترون، من بعد كندوزو ل L. L تقد تهز 8 زيليكترون، ولكن حنايا عندنا 6 زيليكترون، وبالتالي 2 شحال بقى لنا؟ بقى لنا 4. اذا هذه هي لا ستركتور الكترونيك. ما غاديش نزيدو لا كوش ام. 5 calculer la valeur approchée de la masse de l'atome de carbone. فاش كيقولوا لنا لا ماس ابروشي ديال الكربون تقريبا يعني لا ماس ابروشي هي لا ماس دي نوكليون، ولا ماس دو نوكليون هي ا فوا ام. هاد ام اما هي ام بي ولا هي ام ان، يعني لا ماس دو بروتون ولا لا ماس دو نوترون اللي خديناهم تقريبا بحال بحال. اذا ا سي 12 فوا 1,67 fois 10 à la puissance moins 27. يعني هنا غادي يكون بالكيلوغرام، واللي غادي تعطينا 20,04 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. إلا بغينا نردوها écriture scientifique غندير 2,004 fois 10 à la puissance moins 27 ولا موان 26 كيلوغرام، ولا نخليوها غير بحال هكا. اذا هذه هي لا ماس دو ابروشي دو كربون، وقالوا لنا ناخذ دو شيفر. من بعد 6 déterminer le nombre d'atomes de carbone contenus dans un échantillon de m est égal 2 grammes. اذا في 2 غرام شحال كاين من اتوم دو كربون. يعني الا بغينا نعرفو شحال كاين في 2 غرام، اذا لو نومبر ديال لي اتوم دو كربون غادي نشدو هاد لا ماس هادي ونقسموها على لا ماس دو كربون، يعني 2 غرام ديفيزي بار 20,04 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. غير هنا رد البال راه ما عنديش ميم يونيتي وغادي نحولها، غنحول هادي الكيلوغرام سي 2 fois 10 à la puissance moins 3 divisé par 20,04 fois 10 à la puissance moins 27 باش تكون عندي كيلوغرام باغ كيلوغرام. اذا شنو غادي تعطينا؟ لو نومبر دو كربون سي 9,98 fois 10 à la puissance 22 atomes de carbone. يعني في واحد 2 غرام ديال الكربون شحال كاين؟ سي 9 يعني واحد العدد اللي هو كبير. 7 parmi les isotopes de carbone on trouve le carbone 13 et le carbone 14. Que signifie le mot isotope? إذا شنو هما les isotopes؟ Les isotopes sont des atomes dont le noyau possède le même nombre Z، يعني كتكون عندهم Z بحال بحال، يعني le nombre de protons هو ولكن باش يختلفوا لو نومبر دو نوترون. اذا لو نومبر دو نوترون ديال لي زيزوتوب مختلفين، ولا اختلف لي نومبر دو نوترون بالتالي شنو غادي يختلف؟ غيختلف حتى لو نومبر دو نوكليون. donner les constituants de l'atome de chaque isotope. اذا باش نعطيو لي constituants de l'atome غناخذوا لو نومبر دو بروتون، وخصنا نعرفوا لو نومبر دو نوترون لو نومبر دو نوكليون. اذا بالنسبه ليزوتوب 14 ولا ليزوتوب 13 راه لو نومبر دو بروتون ne change pas. اذا Z est égal 6 في الحالتين بجوج. عندي ليزوتوب 13 ولا 14 le nombre de nucléons c'est 14 و 13 le nombre de nucléons c'est 13 وبالتالي شنو غادي يولي le nombre de neutrons c'est le nombre du nucléon moins le nombre de protons. C'est 14 moins 6 c'est 8 neutrons، وهذا c'est 13 moins 6 c'est 7 neutrons. وعاد لا بغينا لاتوم كامله وبغينا نعرفوا حتى لو نومبر دي الكترون، اذا لو نومبر دي الكترون سي لو نومبر دو بروتون سي 6 اذا باش كيختلفوا بالنومبر دو نوترون بالتالي بالنومبر دو نوكليون.